الحمد لله رب العالمين الصادق في الوعد والميعاد، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين والعباد، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى سبيل الرشاد، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الأمجاد وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، إذا كانت ضغينة القلوب بهذه الخطورة فإن الشريعة الإسلامية قد وضعت لنا لعلاجها طرقا حاسمة وسبل الإرشاد. أولها اللجأ إلى الله بالدعاء، فإن القلوب بين إصبعين من أصابع الرحمن يقلبها كيف يشاء، فندعو كما دعا الصالحون في الكتاب المرتاد: ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ثانيها التسامح والعفو وإقالة العثرات، فإن العفو يورث العزة والصفاء بين العباد. قال صلى الله عليه وسلم: وما زاد الله عبدا بعفو إلا عزا. ثالثها إصلاح ذات البين وإفشاء السلام، فقد جعل النبي صلى الله عليه وسلم إصلاح ذات البين أفضل من نوافل الصيام والصلاة، وحذر من فسادها فقال: ألا أخبركم بأفضل من درجة الصيام والصلاة والصدقة؟ قالوا: بلى. قال: إصلاح ذات البين وفساد ذات البين هي الحالقة، لا أقول تحلق الشعر ولكن تحلق الدين. فطهروا صدوركم وأصلحوا ذات بينكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا سبل الرشاد وطهر قلوبنا من الغل والحسد والأحقاد، واجعلنا إخوانا متحابين في جلالك إلى يوم الميعاد. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم وأقيموا الصلاة.